قادة التنظيمات السياسية المغربية لمعبر الكركرات زاد 8 ساعة ديال العثماني صورة تذكارية أمام معبر سيدي الكركرات. صورة تذكارية مباشرة، صورة رمزية وتذكارية للأحزاب السياسية. يلا شوف اجي الهد كنا خلاص سوري قلت معبر بس كنا بين المعبر إذن صورة تذكارية ورمزية صافي زاد 8 التنظيمات السياسية المغربية. شنو؟ رجعوا له لنا نشوفوا به رجعوا له هذا أرض المغربية. أنا نمشي على حسب الصورة على حسب الصورة.
رجع الله شويه، رجع الله شويه. رجعوا اللور غنصوروا كاملين. وي وي ريح شويه ايمن شويه. قرب ميكرو هذا اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 يا سيدي هذه باقي السليد. بسم الله الرحمن الرحيم. بيان القرقرات. إن الأحزاب السياسية الوطنية المغربية الممثلة بمسؤوليها الأولين الموقعين على هذا البيان، وهي تقوم بزيارة معبر القرقرات في الصحراء المغربية يوم الجمعة 11 ربيع الثاني 1442 27 نوفمبر 2020 في إطار تتبعها لمستجدات قضية هذا المعبر الحدودي على إثر استفزازات المتتالية لميليشيات البوليزاريو منذ سنوات، وبالأخص منذ 21 أكتوبر الماضي بهذا المعبر الهام إقليميا ودوليا، في محاولة يائسة منها لإيقاف حركة التنقل. وما تلا هذه التجاوزات مخالفة للاتفاقيات الدولية المتحدة بعمليات ناجحة محكمة ورزينة لقواتنا المسلحة من أجل تأمين المعبر وإعادة حركة عبور البضائع وتنقل الأشخاص إلى طبيعتها، ورغبة منها في تجديد مواقفها الوطنية الداعمة لهذه العملية في حينها ولما أعقبها من خطوات دبلوماسية وسياسية تؤكد على ما يلي: أولا، إشادتها القوية بالأسلوب الحكيم والحازم الذي قاد به جلالة الملك محمد السادس حفظه الله تدبير ملف القرقرات على كافة المستويات، ومن خلال اتصالاته المكثفة ومساعيه السياسية دوليا لإرجاع الأمور إلى نصابها في احترام تام للشرعية الدولية. ثانيا، تثمينها للعملية المهنية والسلمية التي قامت بها قواتنا المسلحة الملكية بأمر سام ومقدام من قائدها الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة جلالة الملك محمد السادس نصره الله، والتي مكنت من إعادة تأمين حركة مرور الأفراد والسلع بين المملكة المغربية وموريتانيا خصوصا، وبين أوروبا وبلدان إفريقيا جنوب الصحراء عموما. ثالثا، اصطفافها المتين وراء جلالة الملك في التصدي لكل مناورات أعداء وحدتنا الترابية، والتي تشكل تهديدا واضحا لأمن واستقرار المنطقة برمتها المعرضة لمخاطر الإرهاب والهجرة السرية والاتجار بالبشر والمخدرات والأسلحة والجريمة المنظمة. رابعا، تجديد إشادتها بمواقف المنتظم الدولي والدول الشقيقة والصديقة الداعمة لقضية بلدنا، حيث صار الجميع يدرك أكثر فأكثر مدى جدية مقترح الحكم الذاتي المغربي وعمقه التاريخي